شو نسوي؟ انت فكر، انت. والله ما اعرف اليوم شنو نفكر؟ انت العقل المدبر. اراد لنا مقلب قوي. شو نسوي؟ قولوا لنا شو نسوي؟ عليكم الله. انتم تحبون مقالبنا؟ حبابين. الله عليكم. شو نسوي؟ كافي لا تظل تشحت. لقيتها. لا ما لقيتها، راحت. لقيتها لا. ها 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 شو تريد؟ خابرناك؟ ايش بيك انت فرحان؟ لقيتها. شنو؟ هي هاي. هي هاي. هي هاي. شنو هي؟ حلوة احمد، حلوة احمد. يلا يلا ما عندنا شيء. يلا نمشوا. يلا نسويها. انتظرونا خلينا نروح نشوف العالم. شنو؟ خابر لك؟ على من؟ والدتك؟ صديقتك؟ هذا؟ من هو؟ من هو؟ من هو؟ ماك صاحبتي؟ ماك صاحبتي. يا معود ايش فيك خابر صاحبتي؟ شنو هو؟ شنو هو؟ يعني شنو تتخابر؟ ادق لك رقم لو اعطيك تليفوني لو شنو؟ شنو هو؟ شنو تريد اخابر لك لو صاحبتك؟ صاحبتك؟ يعني تريد رقم من عندي؟ رقم صاحبتك؟ ها؟ شنو هو؟ ايش بيك حبيبي؟ شنو هو؟ شنو هو؟ شنو هو؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ هاك يا معود. شنو هو؟ شنو هو؟ روح روح. خابر حبيبتك؟ أنا خبر؟ استغفر الله العظيم حبيبي. تليفون؟ ايه. اغاني اغاني؟ اغاني نغمات نغمات؟ نغمات. يا لا. لا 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 وين وين؟ اقلب اقلب. ما اعرف. تخابر بيه؟ ايه؟ تعرف؟ تعرف؟ خابر؟ هاك خابر. اخابر لك اني؟ شو تقول لها؟ ها؟ اقول لك طلع لي رقم البنيه. من اول تقول لي هيك. شباب، اذا عجبتكم الحلقه سووا لها like، واذا ما عجبتكم سووا لها dislike. ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم وتونستوا بيها. اخ، راح نفسي. ايه. ايه، ايش بيك؟ معود ما تعبنا، نريد نروح ننام. ما ملينا. اقدر افارقكم. ها، فارقكم، عذروه، حيفارقكم زياد. ما اقدر افارقكم. زياد حتفارقكم، صعب الفراق والله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.